السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير وبخير وبصحة جيدة و- وربي يسهل على كل واحد. وكنتمنى ان شاء الله ان اي واحد عنده شي طموح يوصل له. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نحاولوا نديروا واحد الجلابه. نتوما كتشوفوا الثوب، السيده بغاتها نفس الثوب تقريبا، بغاتها بحال هذا الموديل. نوريكم يعني في التليفون. غادي نديروها بنفس الطريقه ان شاء الله، وغادي نحاولوا نقادو داك الزواقات كما مديورين في الجلابه. على بركه الله حنا غادي نفصلوه. كنحاول ما نطولش عليكم في المقدمه، وكنشكر كاع اللي كيتابعونا وكاع اللي سايقين فينا وكاع اللي كيديروا لي لايك ولي كومونتير ديالكم كنعتزوا بهم وكنشكركم بزاف، وان شاء الله نكونوا عند حسن الظن. اذا هذا هو العبر ديال السيده، هذا الثوب ديالها الجلابه كما كتشوفوا. انا كنحاول نصور اي موديل باش نبقى عاقله عليه، رغم انه كيتسكتي مثلا موديل. هذه عندها يعني 3 ديال الجليبات. هذا هو اللي غادي نوصلو دابا ان شاء الله، وهذا العبر ديالها. وعلى بركه الله. اول حاجه كنطوي الثوب كما كتشوفوا على ظهره، وكنحاول نشوف فين غادي يجبني هاد الزواقات، وكنضرب حسابي في الطول اللي عندها في الجلابه باش يجيها هاد الزواقه الاولى غادي تجيها في الصدر، والاخرى غادي تجيها في الشرايط كما شفتوا في الصوره الاولى اللي وريتكم في البورطال. اذا غادي نشوف الطول شحال عندي في الطول. عندي 136 ناقص 7 ولا 8 سنتيم اللي غنديرو ديال لوبلي. 136 هي هادي. الوغ زائد 2 ديال تحت الكتاف. اذا هنا فين عطاتنا غادي توصل لهنايا الفوق الزواقه بكيلكو سنتيمتر، غير بشي سنتيمتر قلال. وغادي نسطرو، غادي نشوفو واش الموديل هو هذاك اللي بغات مثلا. كما قلت لكم غادي نحاولوا نشوفوا هاد لي سنتيمتر اللي بقاو لنا واش غادي يعطيونا نفس الشيء اللي طالبه هي في الموديل ديالها. نديرو هذا. اذا سي بون، غيجيو تقريبا غادي حتى الكتاف. في حاله تكون كان كتر مثلا جلابه كتر، غادي نحاول نقص مثلا من التحت هذاك لابارتي هذه. انا كنوريكم في حالتي الا بغيتو تبدلو، غادي نقص من هذا مثلا وغادي نطلع باش هذه تجيني باغ اكزومبل بغيتها في لابوترين ولا بغيتها في لاطاي. اذا غادي نقص من هذا الحجم هذا وغندير الحساب ديالي وغادي نطلع ويجيو الكتاف مثلا غير لون واحد. على كل حال دابا هي نفس الموديل، اذا عطانا نفس القياس ديال الثوب اللي بغينا. فوالا كما العاده. الثوب فيه 1.5 متر ديال العرض. اذا غادي ندوروه على 4، سيرتو ان هذا دابا فيه هاد الزواقه ضروري خصو يكون بهاد الطريقه هادي، تطوى بهاد الطريقه ماشي بالداخل بالخارج باش يجيو الزواقات مازين بعضياتهم. اذا كاينه ما درناش البروجيكتور كما قلنا. كنتمناو ان يكون الضوء كافي باش نغسلو. كنجي العبار اللي عندي كنشوف ابتداء من الخط اللي رسمت هنايا اللي غادي نحاول نطبقو حتى هنا، وكنشوف شحال عندها 41 في الكتاف مقسومه على 2 كتعطينا 20 ونص.
طبعا كنخليو الحاشيه ديال الثوم دائما كالعاده ما كنحسبوهاش، 24.5، وكنهبطو 3 سنتيم، كنمشيو للعمق تنخليو 9 سنتيم، كنهبطو 3 كذلك، وكندير هاد ريكتانغل كنطلع بسنتيم ونص، وكندير الدائره ديالكم. الا لاحظتوا الموديل الاخر واقيلا السيده ديال الموديل اللي وريتكم في البورتال ان الكتاف طايحين، هي ما بغاش الكتاف طايحين، يعني غادي دير داك الزواق اللي شفتوه عندها في الكتاف هي غادي ديرو في الهبطه ديال الكمام. اذا من هاد لابارتي حتى لهنا غادي نحسب 24 سنتيم، ما حسبتش من الفوق، حيدت داك 3 سنتيم وحسبت 24 باش ندير التركيز ديالنا. وغادي نشوف الصدر، لا بواترين عندها 100 مقسوم على 4 عطاتنا 25 زائد 2 هي 27. كنهبطو بهاد الخط هذا حتى الصدر كالعاده، كنطلعو بجوج ونص حيت هذا دابا فيه الظهر والوجه. من بعد عاد غادي نحفرو الحفره ديال القدام، وكنديرو هاد الدائره ديالنا اللي ما كنحتاجوش فيها. الا بغيتو تحتاجو المسطره راكم غادي ديروها بالنسبه للمبتدئات اوكي. وكنهبط كالعاده لاطاي، بما انني حسبت من الكتف لهنا هبطت 24، يعني 3 سنتيم نقصات، غادي نهبط اذا لاطاي غير 18 سنتيمتر ماشي 20 كما مولفين كنديرو، 18 17 سنتيم، 17 3 سنتيم ناقصه. وغادي نماركي لاطاي عندها 88 في لاطاي اللي هي مقسومه على 4 كتعطينا 22 زائد 2 هي 24. هذه درنا لها العبار بهذه الطريقه حيت بغاتها بحال شكل كسوه، بغاتها تكون سور ميزور. اما عاده كما كتعرفوا كنقصوا غير 2 سنتيمتر مثلا ديال لابواترين هي باش نديروا لاطاي. هذه بغاتها بحال يعني الطريقه ديال العصرين. وكنهبطوا لي هونش كنحسبوا 20 سنتيم، وكنشوف شحال عندها في لي هونش. عندها 114 مقسومه على 4 هي 58. اذا هي 29 تقريبا، 29 زائد 2 هي 31. اذا كنحاولوا نجمعوا هاد الخطوط كالعاده. هنا كنستعملوا المسطره اللي هي البيستولي باش تجينا شويه دائريه كنقول لكم، وكنهبطوا بها تقريبا الغواط ليجيرمون ايفرتي، ماشي مثلا كنزيدو على لي اونش كنزيدو 2 سنتيمتر باش نهبطوا لتحت. كنطلع تقريبا 3 سنتيم، وعلى بركه الله كنبداو نقطعو. اذا دابا غادي نقطعو كما كتشوفوا هذا. كنجيو للفي ديالنا اللي كنماركيوه اللي كنهبطو نورمالمون 9 سنتيم. هادشي حنا شرحناه في الدروس الاولين، اللي ما كانش متبعنا يرجع للفيديوهات القدام في صندوق الوصف. كنقطعوه بطريقه ليجيرمون دائريه. انا كنحاول نزرب حيت نظرا للوقت. وكنفصلو
3 سنتيم تقريبا من تحت. دابا كنحيدو الظهر تنخليو الوجه اللي كندخلو فيه تقريبا 1 سنتيم دمي كما راه مشارحه. هذا الشيء يعني بالنسبه للناس اللي متبعينا راه عارفينو، واللي جدد يرجعوا لك الطريقه ديال الدرس الثاني على ما اظن، راه فيها الطريقات هادو كلهم. كتدخلي سنتيم ونص وكنحفروا الامام دائما كيجي محفور اكثر من الاخر. شوف حنا دايرينو في الطابلو ودايرينو في يعني في جنيبات الاولين. انا فقط هذه بغيتكم باش تشوفوا الطريقه ديال الزواق ديالها كيفاش غادي يتحط باش نخرجوا الموديل كما بغاتو ولاتو. كما كتشوفوا يعني دابا ملي تفصلات شنو عطاتنا. الزواقات مقادين، هما الزواقات اللي كاينين في الصدر هما هادو، والزواقات اللي غيكونوا في جليل حتى هما مقادين. يعني كتجي وحده قاده مع الاخرى نفس الطريقه اللي جابت في الموديل ديالها. اذا دابا نبقاو لنا الكميمات هما خصنا نحطوهم كما خصهم يكونوا. الزواقه هي بغاتها لتحت ماشي بحال اللي شفتو في الموديل. اذا غادي يكونوا في الراس ديالكم كما شفتوا. حنا طوينا عاوتاني الثوب كالعاده، الجهه اللي محلوله هي اللي طويتها بهذه الطريقه هذه، وحاولت ما امكن نجيب الزواقه باش تكون عندي في راس الكم. هي بغاتها تكون في لي بوانيي في الراس ديالكم. كنشوف الطول اللي عندي في الكم. شوف واش هذا هو العدد. اذا عندها 60 زائد 2 ديال الخياطه هي 61. كنسطر هاد الخط اللي عندي من تحت، كنهبطو كالعاده ب 16 سنتيمتر. نورمالمون كنديرو داك الخط دابا نظرا للثوب باش ما كيبقاش فيه تراساج راكم عارفين، كنديرو خط هنايا كنهبطو به هكا ديال 16 سنتيمتر وكنديرو واحد ريكتون. كنجيب هاد الطريقه عاوتاني كنقسمو في النص، كنجي نص ديالو وكنبوانتي، كنقسم حتى هادي في النص وندير عاوتاني بوان هنايا. نفس الشيء تنديرها هنا، يعني بحال اللي كتقسم على تيوليو عندنا 5 ديال لي بوان. الوغ هاد التحتاني كنهبطو به 1.5. هادشي راه انا قلتو عاودت كنبغي كيظهر لي راكم وليتو حافظينو ما شاء الله. وهنايا كنطلعو داير ربي هنا كنهبطو بجوج وهنا كنطلعو بجوج وكنديرو داك الويت اللي هي هادي كتجي بهاد الطريقه هادي. انا حاولت ما امكن ما نطراسيش في الثوب حيت هادشي راه كنوريه لكم في الطابلو، حيت الثوب كيبين الا مشيت تطراسيتو بزاف غيبقى لها مطبع. وكنهبط على البواني اللي عندي هنايا القياس اللي طالبه السيده، وغادي نخرجو الزواقه في راس لكم كيف ما بغاتو. حتى انني ضربت حسابي في الزواقه باش ما تجينيش الوسط مثلا ولا في الكتاف على حسب الكول ديال كل واحد. هذه بغاتها لتحت اذا غادي تجي الراس ديال الكميم اللي هو هذا. يعني كتجي هكا. اذا دابا شنو بقى لينا؟ بقى لنا القب. القب غادي نحاولوا
ندخلو فيه واحد شويه حتى هو ديال الزواق. غادي نحاولوا نلعبوا على هاد لابارتي اللي بقات لنا هكا. غادي نديرها لها في الراس ديال القب. غادي يجي هنا السامبل وغادي يجي في الراس ديال القب، غادي يجي مزوق تماما. دابا كنوريكم لي تكنيك ديال الصلاه، ماشي ديال انك كيفاش، ماشي عاد كيفاش تفصلي. قد اللي كنوريكم الزواقه الا بغيتي تلعبوا عليها، كيفاش تعرفوا تخرجوها، كيفاش تضربوا حسابكم باش تجيكم من البلاصه اللي بغيتو. لان دابا غادي نقطع هاد الجهه هادي، شوف غادي نقادها وغادي نستعمل هذا هو اللي غيكون الوجه اللي غيكون بجهتي، وعاد غادي ندير الحساب ديالي اللي كيدار في القب. كالعاده كنديرو 27 الراس ديال القب، غنحطو 34 نورمالمون فاش نديرو القب مقلوب، حيت كما كنت قلت لكم باش يكون عندنا هاد التويبات الصيفيين كيكون الظهر ماشي هو الوجه. باش هذا دابا هو هذا ما يمكنش يبان هاد الديفو هكا ديال ان القب مقلوب، يعني بليبار كتلقاه عندهم هاد القضيه هادي. اذا غادي نهبط ب 34 وغادي ندير هاد الكاري ديالي اللي كندير. غادي نحاول ما كنبينش التراساج بزاف في الجهات اللي ما غاديش يتقطعوا، وكنجي لهنا كنخلي هاد 20 على حسب العرض ديال المسطره، ما يعادل 4 سنتيم. كنطلع في هاد القنت هذا ب5 سنتيم، كندخل هنايا في الراس ب4 سنتيم، كندير هاد السطر هذا، وهنا كنديرها بطريقه دائريه وكنخرج لكم مزيان. كنخرج القب طبعا. دابا هنا الا مشينا حتى درنا القب بالطريقه العاديه، هذا هو اللي كنت كنهضر عليه بليزيوغ فوا، وقيلا كاع هاد الجمله طلعت لكم في الراس قلت لي كنأكد عليها ولو انها مهمه. القب ديالنا دابا الا مشينا حتى درناه بهاد الطريقه، لاحظوا ها هو غتجي الزواقه هنايا. يجي طبعا كما ينبغي الزواقه جات بلايصتها كما بغيناها، انما هاد الجهه هادي اللي كتقلب غتبقى لنا مقلوبه وكتشوفوا بان الثوب مقلوب. مثلا نحطوها على المانكان هذا الظهر ها هو مزيان، ولكن فاش تتقلب الجلابه شوفوا كي كتبان كيبان الظهر ديالها. حنا خصنا يجي كيما الزواقه بانت لينا هنايا مزيان، اذا خصنا حتى القدام تجينا مزيانه. هادشي باش كنضطر ندير داك التقطيعه وتنقلب التحتاني مثلا نقلبو على الوجه ديالو وكيعطيني كيما الظهر كيما القدام. انا غادي نقطع لكم وغتشوفوا النتيجه. الطريقه راكم حفتوها، اللي متبعيني راه عرفوها دابا، ودابا غادي يفهموا اكثر علاش شتو خصوصا هادو اللي كيكونوا مورضين هكا صيفيين جلبات هكا خفاف. الشبكه غادي تعطي يعني غيتخيط من الداخل بهاد الطريقه.
نفس الشيء غادي تخيط حتى من هنايا. دابا باختصار كنديرو، طبعا غيتخيط كله غادي يهبط حتى لتحت وكيجينا كيلوجه كيف الظهر، ما كنطيحوش في هذا الاشكال نهائيا. نعاود نحط لكم على ما كنشوف. كما كتشوفوا سواء هاد الهبطه اللي كتعطي الكتب غتجي مورده بطريقه عاديه، ونفس الشيء بالنسبه للقلب اللور كيجي عاوتاني نفس الشيء مزوق، كيكون حتى شي طرف يعني مقلوب. وهذه حاجه مهمه اذا تعلمتوها راكم غاديش تحلوا في هذا النوعيه ديال التوابات. وهذا كنكملوا هذا الدرس ديال اليوم، والى اللقاء ان شاء الله في حصه اخرى، وكنتمناو تتبعونا. واللي بغى يسول على شي حاجه حنا راه الاشاره ان شاء الله سواء في الواتساب ولا ماسنجر ولا مباشره في يوتيوب. وكنشكروا كاع المتتبعين وكاع المشجعين، والى الملتقى. وما تنساوناش بالدعاء كما كنقول لكم دائما، وبلي لايك اللي قدرتوا. شكرا لكم، تحياتي للجميع والى الملتقى.